عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد sur ma chaîne لسلور مع فدوى. الفيديو متاع اليوم هو une continuation تاع les deux vidéos اللي تعداو. شفنا la rédaction d'un rapport de PFE شنو لازم يكون فيه، وشفنا aussi comment créer une table de matière, comment créer sommaire automatique. donc اليوم باش نشوفوا مع بعضنا كيفاش يكون عندي un document اللي contient tous les parties nécessaires كيما الباج دو غارد، الريميرسيمون، تابل دو ماتيير، لي شابيتر، البيبليوغرافي، الريفيرونس اي تو، وباش نرقموهم افيك دي باج فيهم دي نيميرو و دي باج ما فيهمش دي نيميرو. بمعنى مثلا كيما ديجا قلت لكم وحكيت لكم قبل في الفيديو، تو نحطهم لكم في الديسكريبسيون باش تفرجوا فيه اللي ما تفرجش. سينو مثلا هوني الباج du sommaire كي تهبط اللوطه ما فيهاش نيميرو كيما تشوفوا تو في الفيديو. نهبط اللوطه عندي ليست دي فيغور و ليست دي تابلو utiliser في الدوكيمون معناتها في الرابور، حتى هما ما فيهمش نيميرو. اور كي نوصل انا للانتروديكسيون جينيرال اللي هي اول باج مكتوبه عندي في الرابور، لازمها تكون نيميروتي كيما قاعدين تشوفوا. سي الي نيميروتي 1 et 2. داكور، نزيد نهبط عندي اون باج هوني فيد. هذه عملتها انا، هذه زايده من عندي انا حبيت نفصل ما بين لي شابيتر افيك اون باج اللي مكتوب فيها هكا شابيتر افيك ان ديزاين. داكوغ، ما لازمش يكون فيها كيما تشوفوا هوني ما ثماش. داكوغ، ولازم الباج اللي تبدا في الشابيتر 3 نورمالمون هي رقم 3. صحيح ولا؟ عندي 1 et 2 لانتروديكسيون، واستنى نوريكم نعاود نوريكم. دونك لانتروديكسيون جينيرال هي 1 et 2. كي نهبط انا هذه عندي 3. داكوغ، نزيدو تبعوني. دونك كي نهبط انا شابيتر 1 كله هكا 4 et 5 6 et 7 et 8. دونك شابيتر 1 فيه 8 باج. توا كي باش نتعدى للشابيتر 2 عملت نفس الحكايه، عملت اون باج فارغه. داكوغ، هذا اللي يحب يخدم هكا تو نوريه كيفاش، اللي ما يحبش يعمل اون باج تو نوريه كيفاش. معناتها سي ايبر فاسيل دو فير لا نيميروتاسيون. ثم دو استوس انكم تطبقوهم. داكوغ، دونك الشابيتر 2 يبدا من لا باج كيما تشوفوا هوني 9. هاو نكمل وهو يعمل معناتها الوورد باش يخدم هو الخدمه جوست انت تلوي انديك منين يبدا وين يقف. داكوغ، احنا باش نخدموا بالمنطلق هكا، نبدا من الباج هذه نقف هنا، من بعد نعمل اون باج فيد و بيان دو باج فيد ونعاود نبدا من هوني ونوفى هوني. تو نفهمكم جوست انا حبيت نعطيكم ايدي سي كوا النيميروتاسيون دو بيي باج. داكوغ، très bien. par exemple هوني زيد مثلا هالباج هذه. داكوغ، هنا عندي لا باج هكا 14 و 15 و 16. كي نهبط 17 و 18 نجيو لهوني. نورمالمون هذه لازمها تكون هذه اللي فيها اسم الشابيتر تكون 19. بيان سور انا تنوريكم كيفاش مع الفاسون كومون نو با écrire هوني نيميرو دو باج. داكوغ، très clair. معناتها l'idée وصلتكم نتصور. on va voir ensemble كيفاش نعملوا نيميرو دو بي باج. دونك نحبكم تفهموا حاجه ما نعرفش اللي حطوها ولا. داكوغ، الحاجه انه الوورد فيه اون اوبسيون تعمل لو سو سيكسيون. ناش سمعتوا شي بيه سو دو سيكسيون. السو دو سيكسيون هو il permet au Word de savoir quand tu connais une nouvelle partie, quand tu vas commencer plutôt une nouvelle partie. شمعناتها باش نخدموا بلي سو سيكسيون. قريتو هوني، شفتوا هوني بي دو باج سيكسيون 2 قريتوها هذه هوني وين الكورسور. داكوغ، هذه سيكسيون 2. شفتوا هوني l'introduction générale سيكسيون 3. لاحظتوا ولا التابل دو ماتيير بلا يطلع لكم شويه التابل دو ماتيير سومير. شفتوا السومير هذا السومير لونتيت والبي باج مكتوب فيه سيكسيون 2. نزيد نهبط معناتها انا عملت دي سيكسيون في الوورد. لي سيكسيون وقت تعمل دي سيكسيون هو انك tu vas diviser ton rapport باش تقسم الرابور نتاعك على دي بارتي. كل اش معناتها الوورد هو يفهم انه هالسيكسيون جديده وبيان بارتي جديده الي انديبوندونت دو تيل فاسون تنجم تعمل دي ميزون فورم بروبريي معناتها ابروبريي للبارتي هيك. واضح ولا؟ نمشي معاكم واحده واحده. دونك انا عملت السومير والكل في سيكسيون. لانتروديكسيون جينيرال عملتها في سيكسيون 3 كيما تشوفوا هوني. شفتوها؟ علاش عملتها به باش تفهموا توا علاش.
كي نهبط انا كيف قسمت ما بين لي شابيتر، راه هذه سيكسيون 4 وهذه سيكسيون 5. انا كيف نقسم لي شابيتر، كيف نقسم لي سيكسيون، معناتها راهو كل سيكسيون اللي انديبوندونت، عندها سي بارامتر، عندها سي ميزون فورم، سي ميزون باج. داكور، سي سا ليدي. انت كي تعمل سو دو سيكسيون تسهل على روحك الامور، سواء في السومير، سواء في البيت باج، وبيان حتى لونتيت. راهو اللي يحب يعمل اونتيت معناتها تنوريكم كيفاش تعملوا اونتيت، سي ايبر فاسيل. وبيان سير حتى لونتيت كل سيكسيون فيها سون بروبر اونتيت. داكوغ، مثلا انا هوني عملت شابيتر 1 اسمه من الفوق، تجمو تعملوه تجمو نو، معناتها راهي حريه شخصيه. حتى الفازت هذه الباج هذه اللي هي معناتها جست باج باش انا نفصل ما بين معناتها كوتي من الناحيه الجماليه نتاع ان رابور باش يبدا منظم، باش الكوريكتور اللي باش يصلح لك الرابور يلقاها كوميم بيان اورغانيزي. داكوغ، مش ديريكتومون شابيتر 1 يقلب يلقى شابيتر لو شابيتر سويفون. هذه دون بار. دوطخ بار بلي اتيتر دانفو اللي يحب الباج هذه، انا جي با دو بروبليم يبعث لي في الانستغرام وانا نبعثها له. داكوغ، جوست يبعث لي يقول لي راني نحب الشابيتر، نحب فازة الشابيتر، وانا نبعث له بوان وورد على سون ايميل، معناتها جوست يبعث لي لادريس ايميل نتاعو. داكوغ، سينو عملوا لي ابوني كان جوسكا مانتون فهمتوا حاجه. سينو انا باش نعمل معاكم باش نفهمكم ليدي شنو، باش نخرج من هاد الدوكيمون، باش نحل ان نوفو دوكيمون، نصغر شويه بالباج. شفتوا هذا الدوكيمون فيرج فيد، انا باش نسمي بسم الله وباش نبدا نخدم معاكم. نتوكلوا على ربي. عندي باج فيد باش نعمل جوست جو في كولي كيلكو باراغراف باش نعمل هكا دو تروا باج. به هنا كيف كان تو معناتها جي تروا باج. به كان نحاول نعمل انا نشوف البيت باج يكتب لي لاحظتوا حاجه بلي نكبر لكم شويه، ما ثماش سيكسيون، لا 1 لا 2 لا 3 لا 8 لا حتى شيء، ما ثم حتى سيكسيون، اوكين سيكسيون. اش معناتها؟ معناتها هذوما ثلاثه هما سي معناتها سي ان دوكيمون سامبل. انا تو سيبوزون نحب نعمل اون نوفيل سيكسيون، اش نعمل؟ وقت تحب تعمل اون سيكسيون ديما السيكسيون تكون على فان دو لا سيكسيون الاولى. مثلا تحب تعمل اون نوفيل سيكسيون تجي في لا فان، مثلا هذه اخر باراغراف في لاباج، باش نجي في لا فان وباش نمشي لا اله الا الله، باش نمشي لونغلي ميزون باج. شفتوها هذه؟ وجو في كليكي على سو دو باج. الخدمه الكل بريسك لا موتي نتاع الخدمه هنا وتنوريك لا موتي الاخرى فيه. باش نجي لسو دو باج شفتوا هذوما بليزيور اوبسيون. كان تحبوا تو نهار نحكي لكم عليهم. اليوم نبقاو هوني، ثم هذه باج سويفونت وثم كونتيني. احنا نحبوا سيكسيون جديده، بمعنى باش نعمل مثلا تابل دو ماتير في سيكسيون، شابيتر ان سيكسيون، chapitre 2 في سيكسيون، bibliographie سيكسيون. باش نعمل باج سويفونت. ارا اون فوا جو كليك باش يحل لي une nouvelle page. جو كليك، شفتوا واش عمل؟ دونك جو فيان دو كريي une nouvelle section. راه كان ننزل هكا سور لو بيت باج، لاحظتوا اوكا بيت هنا سيكسيون 1 وهذه سيكسيون 2. تري بيان. هنا اللعب الكل على لي سيكسيون. باهي نجي هوني انا نحب باش نعمل 3 سيكسيون. نرجع جو في فيرمي لي سيكسيون. سيبوزون انا في السيكسيون هذه نحب نعملها مثلا شابيتر، باش نعمل فيها شابيتر 1. داكوغ، باش نجي هوني بيان سور بعد ما تكمل تكتب لي تحب معناتها تو رونبلي الكونتوني كامل نتاع الوورد، باش تجي وباش تمشي. نعاود نقول لكم تمشي للونغلي ميزون باج هذه اللي في الوورد، وتكليك على سو دو باج وتعمل باج سويفونت. باه الباج سويفونت هذه نعملوا فيها دو باراغراف. داكوغ، دونك كيما قلت لكم لي زامي، باغ اكزومبل باش ندخل هوني numéro 1. D'accord. كما قلت لكم pour créer une section تجي في اخر الباراغراف وتمشي لونغلي ميزون باج تعمل سو دو باج. راهو تجمو اول ما تبداو تكتبوا في الرابور نتاعكم تقسموه ا دي سيكسيون، بمعنى تقول سيكسيون هي نعمل نخلي بلاصه تابل دو ماتير، ومن بعد نعمل سيكسيون شابيتر 1، ومن بعد نعمل سيكسيون شابيتر 2، نعمل سيكسيون لانتروداكسيون جينيرال، سيكسيون للكونكلوزيون، سيكسيون للريفيرونس. راهو حتى لو في انك تحضرهم سافا معناتها تيدي وقت تجي تعمل نيميرو دو بيت باج باش تجيك الامور سهله. داكوغ. انا تو واش عملت؟ انا عملت لي لحظه جوست هنا نرجعها موديفي لو تكست دو اوكي. به انا توا لاحظوا معايا عملت 4 سيكسيون. عملت سيكسيون 1 تجمو تتخيلوا انتم سيكسيون 1 هي الباج دو غارد لو ريميرسيمون اي تو. ومن بعد عملت هذه الباج شابيتر 1 باش هالباج هذه باش نحبها حتى هي باش نعمل فيها نيميرو 1، والباج هذه باش نعمل 2، والباج هذه باش نعمل نحبها تبدا مثلا من 6. تو نعمل دي باج فيد. استناو لحظه باللي لحظه باش نعمل سوت سيكسيون هنا.
جيسبر انكم معايا وفهموني. باه باش نخليوها هذه هنا، نكتبو اكزامبل. باه هنا باج نيميرو مثلا نعملوها نيميرو 11. ما يدبر فيها حد. انا الدوكيمون تاعي هالباج هذه باش تكون نيميرو 11. داكوغ، تبعوا معايا وشوفوا كيفاش. به هذوما لي باج نتاعي عندي 7 باج. نحب الباج 1 و2 و3 ما فيهاش نيميرو، ونحب هذه 1 و 2 وهذه نحبها 11. داكوغ، تبعوا معايا. تو دابور باش نجي هوني في اي باج نامبورت، جو في كليكي ou bien باش نمشي لميز ان باج، وباش نمشي نختار باش نمشي لانسيرسيون ونختار نيميرو دو باج. اول حاجه باش تختاروا الفورما اللي تحبوا، اسكو تحبوها الوسط على جنب، ثم برشا موديلات. داكوغ، اختاروا اللي يعجبكم. مثلا عجبكم هذا هكا وبيان كوم سا، نختاروا اي موديل. هات نكبر لكم شويه. شفتوها؟ نعرفش يظهر ولا هو. شفتوا مثلا هذه نيميرو 3. داكوغ، اي موديل تحبوا عليه اختاروه. داكوغ، نعاود. ليدي كوا انه ال1 وال2 وال3 ما فيهمش نيميرو. به تري بيان. نحب الباج هذه تكون نيميرو 1، وهي النيميرو نتاعها بور لو مومون سي 4. لاحظتوا؟ شفتوها ولا؟ به كون جو كليك ايسي، لاحظتوا هنا ثم اون اونغلي جديده تحلت اسمها كرياسيون. الخدمه الكل باش تكون هنا لي او بريسيدون. شفتوها البوطون كي اكتيف؟ نعاود نقول لكم، راهو سو دي سيكسيون ال بيرمي انه الوورد معناتها كوم سي كتعطيه ان اوردر ou bien tu l'informes تقول له راني باش جو في كريي une nouvelle section. اش معناتها نوفيل سيكسيون؟ معناتها عندي دي ميزون باج سبيسيال. السيكسيون هذه الي انديبوندونت من السيكسيون اللي قبلها. كل سيكسيون الي انديبوندونت من اللي قبلها ومن اللي من بعدها. سي سا ليدي. داكوغ، دونك انا نقول له هوني نحب هذه الباج 4 نحبها هي نيميرو 1. اش معناتها؟ معناتها هي ما عندهاش علاقه باللي قبلها. باش نجي هوني جو في ديزاكتيفي سولا لي او بريسيدون، جو في لي لا ديزاكتيفي. جو كليك، شفتوها الي ديزاكتيفي. داكوغ، مي مازالت في النيميرو 4. دونك لاحظتوا؟ شفتوها ولا؟ نصغر شويه. دونك مازالت في الكاتر. انا نحب الباج هذه نحبها نيميرو 1. باش نجي هوني نيميرو دو بيت باج، نمشي لونغلي كرياسيون، مازلت في الكرياسيون، نمشي نيميرو دو بيت باج ونعمل فورما نيميرو دو باج. تتحلي ان بواد دو ديالوج. البواد دو ديالوج هذه الخدمه هوني باش تصير باش تحدد انت عندك دو شوا. يا اما tu كليك ايسي تقول له على سويت دو لا سيكسيون بريسيدونت، او بيان تقول له ا بارتير دو. انا نحب السيكسيون هذه تبدا بنيميرو 1. باش نعمل 1 اوكي. اش باش يصير تم؟ باش نصغر شويه باش يصير اعمل لي هذه 1 وترى لحظه اللي بعدها اعملها 2 واعملها 3. والباج الاخيره اللي هي نورمالمون لازمها تكون 7 تعملها 4. تري بيان، هذه معناتها سي بون البارتي هذه تريقلت. نرجع انا للباج 1 و 2 و 3 ما نحبش فيهم نيميرو. اش نعمل؟ باش نجي هوني ديجا نورمالمون كان لقيتو لي او بريسيدون ديزاكتيف باش اكتيف باردون باش تعملوها ديزاكتيفي. سينو باش تجي هنا نيميرو دو بيي باج وتعمل سوبريمي لي نيميرو دو باج. معناتها السيكسيون هذه اللي هي سيكسيون 1 vous allez supprimer et hop نهبط. واو سي بون، عندي ال 1 et 2 2 باردون ال 1 et 2 et 3 et 4. بالبي يظهروا لكم ولا؟ نكبر باش تشوفوا. ها هي 2 وال 3 وال 4. نعاود نبدا لكم اهو هذا الدوكيمون الاول اللي هو الباج 1 ما فيهاش نيميرو. والله العظيم ان تفهموا ليدي سي ايبر فاسيل. راهو اللي نفهم فيكم البيت باج راهو نفسه في لا اله الا الله، نفسه بالنسبه للونتيت سي لو ميم برانسيب. باهي اش قلت لكم؟ انا قلت لكم نحب الباج هذه اللي هي هذه. هات نصغر لكم. نحبها اللي بعد اللي هي اللي فيها نيميرو 3. نحبها يكون النيميرو نتاعها 11. وقت تحب اون باج تكون في نيميرو معين والا تبدا باش نجي هوني فيها جو كليك باش تحلي الكرياسيون. باش نعمل؟ باش نحي لي او بريسيدون خاطرها باش نعمل لها النيميرو معناتها الفا. معناتها السيكسيون هذه اللي هي سيكسيون 4 ديجا اول حاجه لازمها تكون في اون سيكسيون وحدها. ما تكونش معناتها ما تنجمش في نفس السيكسيون تعمل هكا دي نيميرو ديفيرون. ديما كل سيكسيون الي لي اونتر ال. معناتها تنجم تربط دو سيكسيون ديفيرون مع بعضهم وي، اما باش نفس السيكسيون تعمل فيها دي نيميرو ديفيرون نو.
دونك باش نعمل سيكسيون 4 نحب النيميرو نتاعها 11 نحبها تبدا بال 11 داكوغ. باش نجي هوني نيميرو دو بيت باج اللي نمشي لونغلي كرياسيون و جو في كليكي فورما نيميرو دو باج ونقول له هو اش عامل هو باغ ديفو عملها على لا سويت دو لا سيكسيون بريسيدونت انا باش نقول له ا بارتير دو و جو في سوا تو تاب بيان هنا باش نعمل 11 اي اوب بربي شفتوها ولا نعاود نوريك ها هذا جو في فيرمي باش تشوفوا نطلع الفوق دونك هو ما فيهاش نيميرو كيما تشوفوا ما ثماش نيميرو هذه الباج 3 هي هوني الباج 3 نهبط شابيتر 1 هو الباج 1 شفتوها اوكي باج 2 هنا ليكزامبل راهي نيميرو 11 حبيت الباج هذه نيميرو 11 ها هي باج 11 وهنا باج 12 علاش خاطر السيكسيون هذه اللي هي سيكسيون 5 عملت اوكي هي ديجا سي اون سيكسيون ديفيرونت مي البوطون هذا اللي اكتيف لي او بريسيدون كاينكم كيما قلت لكم ما تحبوهاش ليه تحبوها تبدا من اي نيميرو تحبوا عليه باش نحيوه وباش تمشيو للونغلي كرياسيون نيميرو دو باج و فوزالي شوازير النيميرو اللي تحبوا عليه نقولوا نحب تبدا بال20 نعاود كل سيكسيون تتحكم فيها كيما تحب مي معناتها باش تعمل نيميرو ديفيرون في نفس السيكسيون نو مي كل سيكسيون تنجم تربطهم ببعضهم ومعناتها وريقل امورك ريقل جوك كيما يقولوا معناتها تصرف جيسبر انكم تكونوا فهمتوني و سيل فو بلي كان فهمتوا اعملوا لي جيم في الفيديو باش اموا نعرف راكم تعلمتوا حاجه سينو بربي جوست هنا باش نحب عندي كيلكو بوين نحب نزيدها ريتو هذا اللي هوني الفازه هذه سي اون ايماج داكوغ تيليشارجيتها انا من جوجل وحطيتها هوني راهو عندكم ثم ديجا لي دي هكا دي لينيا وفازات موجودين باغ ديفو في الوورد داكوغ لا اله الا الله سينو نصغر لكم شويه كانكم تحبوه هذا معناتها ستيل هذا عجبكم با بروبليم يجيوني الانستغرام وانا نبعثه لكم باغ ايميل راهو افيك ان غران بليزير معناتها ممكن معناتها جو في ان بتي روتار في لا ريبونس مي سوي سور اني نبعث لكم ما عنديش حتى مشكله باه نرجعوا نورمالمون سي بون فهمتوا كل شيء مي جوست نحب نعاود نفهم لكم حاسه اني ممكن استعجلت الامور ولا صعبتهم شويه جو ريبيت كل سيكسيون تتحكموا في الرابور افيك لي سيكسيون باش تعملوا النيميرو دو بيت باج نعاود مثلا انا هوني الشابيتر لانتروداكسيون عملتها في سيكسيون 3 كيما يظهر لكم في الفيديو الشابيتر عملت هذه الباج وحده في سيكسيون باش ما نعملش فيها النيميرو عملت سيبريمي دو نيميرو جاني فيها من لوطا نيميرو نحيته عملت كيما وريتكم تمشي للونغلي كرياسيون نيميرو دو باج سيبريمي الشابيتر عملته في سيكسيون 5 باهي نمشيو للشابيتر 2 عملته في سيكسيون 6 شفتوها باهي الشابيتر بلي لحظه هذه زاده شفتوا هالباج هذه باش تعملوا باج كيما هكا فيها لا اله الا الله معناتها بوغ روندر لورينتاسيون هكا بيزاج تمشيو لميزون باج ثبتوا معايا اللي حاب يعمل باج كيما هكا سون رابور دو بي اف ولا حتى في خدمته الباج هذه اش يعمل لازم يعمل اون سيكسيون جديده ريتو هذه سيكسيون 6 وهذه سيكسيون 7 ديجا الباج اللي من بعدها 100% باش تكون سيكسيون 8 تري بيان دونك كاينك تحب تعمل اون باج ولا دو باج ولا نيمبورت يكونوا فورما بيزاج اول حاجه تعملها انك تعمل ان سول باج تجي هوني للسيكسيون مثلا هذه سيكسيون 6 في الاخر اخر معناتها سطر مكتوب معناتها لا ديرنيير لينيا tu cliques bouton de droite معناتها tu mets le curseur تمشي للونغلي ميزون باج وتجي هوني سو دو باج لحظه نعاود نمشي لكم ديزولي نعاود لكم هذه سي تري امبورطونط تجي هوني في لافان وتمشي لميزون باج وتعمل سو دو باج سويفونت داكوغ هي تعمل لكم اكزامبل باج سويفونت اوكا ديجا عمل لي سيكسيون جديده هذه 7 وهذه 6 وداكوغ ومن بعد ما تعمل سيكسيون جديده تجي هوني تحط الكيرسور في لا نوفيل سيكسيون تمشي ميزون باج وتعمل اورينتاسيون بيزاج نهبط شويه سي بون هذا هو لو بلوس تاع لي سيكسيون تو مثلا انا كون معناتها معناتها جافي با
fait sur page suivante حال tous les pages اللي موجودين باش يوليو كلهم مود بيزاج l'orientation تاعهم الكل تولي بيزاج داكوغ سي سا جيسبر انكم تكونوا فهمتوني والله العظيم معناتها جيسبر سينو كان عندكم اي كيستيون مش مشكل سورتو معناتها على السوجي هذا نتاع النيميروتاسيون والبيزاج و لي سيكسيون اي تو نيزيتي با اكتبوا لي في لي كومونتير وانا نجاوبكم على راسي وعيني كيما يقولوا سينو جيسبر يكون عجبكم وفهمتوا حاجه وبيان سور كان عجبكم عملوا لي ابوني سينو ميسالش راهو ما عجبكمش الكونتوني ما تعملوش و جو vous souhaite une bonne journée و à la prochaine